جميع المعلومات التي يتم ذكرها في قناتنا هي معلومات طبية عامة ولا تغني أبدا عن زيارة الطبيب، ولا ننصح أبدا بتناول أي أدوية أو تجربة أي وصفات دون استشارة طبية. فنحن نحاول دائما تقديم محتوى قيم عن طريق إنشاء فيديوهات سريعة بعيدا عن الإطالة بدون داعي أو الإسفاف أو الوصفات الخزعبلية. لذلك نتمنى دعمكم بالإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة لنستمر بتقديم المزيد. اهلا بكم اصدقائنا في حلقه جديده من برنامج العياده. النهارده هنتكلم عن علاج فتق المعده، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقه لا تنسوا الاشتراك بالقناه والاعجاب بالحلقه. اهلا بكم. يحدث فتق المعدة عندما يندفع الجزء العلوي من المعدة من خلال فتحة الحجاب الحاجز إلى تجويف الصدر، مشكلا فتحة في المكان التي يلتقي فيه المريء والمعدة. ويحدث فتق المعدة لأسباب مختلفة، أهمها هو زيادة الضغط على تجويف البطن بسبب السعال الشديد أو التقيؤ المستمر أو إجهاد في حركة الأمعاء أو بسبب رفع أوزان ثقيلة والإجهاد البدني. ويمكن علاجه بإجراء بعض التغيرات في نمط الحياة مثل فقدان الوزن الزائد واتباع نظام غذائي صحي وتجنب أنواع معينة من الأطعمة، بالإضافة إلى الإقلاع عن التدخين. قد تساعد بعض أنواع الأعشاب في التخفيف من أعراض فتق المعدة، إلا أنها لا تغني عن العلاج الموصوف، كما أنه يجب استشارة الطبيب قبل تناولها منعا لحدوث أي أعراض جانبية. ومن الأعشاب التي قد تساعد في التخفيف من أعراض فتق المعدة: أولا البابونج، ثانيا إكليل الجبل، ثالثا المريمية وهي تساعد على تقليل الإسهال الشديد والقيء، رابعا الريحان، خامسا الهندباء، سادسا اللافندر، وذلك لامتلاكه خصائص مشابهة للبابونج في تخفيف حرقة المعدة أو ألمها، بالإضافة إلى دعم عملية الهضم، سابعا البقدونس، وأخيرا الشمر. اتباع نظام غذائي صحي ومناسب جزء من العلاج الضروري لمرضى فتق المعدة، ومن النصائح التي يجب اتباعها عند وضع نظام غذائي لمرضى فتق المعدة ما يلي: أولا تناول وجبات صغيرة ومتكررة بدلا من تناول وجبتين أو 3 وجبات كبيرة في اليوم، حيث يساهم تناول وجبات صغيرة ومكررة إلى تقليل الأعراض. ثانيا تجنب الأطعمة الحمضية مثل عصير البرتقال والحمضيات وصلصة الطماطم والصودا. ثالثا التقليل من تناول الأطعمة المقلية والعالية بالدهون، وكذلك الخل والشوكولاتة والكافيين والأطعمة الحارة والبصل. رابعا تجنب الأطعمة التي تسبب حرقة المعدة، فيمكن للشخص تسجيل الأطعمة التي تسبب له حرقة في المعدة وتجنب تناولها فيما بعد. خامسا المحافظة على تناول الأطعمة الصحية التي قد تساعد في تحسين أعراض فتق المعدة. ومن الأطعمة التي ينصح بتضمينها بالنظام الغذائي لمرضى فتق المعدة: أولا الخضروات العضوية الطازجة، خاصة الخضروات الورقية مثل الكوسة والخرشوف والهيليون والخيار. ثانيا الأطعمة التي تحتوي على البكتيريا النافعة مثل الزبادي. ثالثا الفواكه مثل التوت والبطيخ، مع ضرورة التأكد من أنها لا تزيد من الأعراض أو غير محتملة من قبل المصاب. رابعا البروتين الخالي من الدهون مثل الدجاج والأسماك. خامسا الدهون الصحية مثل جوز الهند أو زيت الزيتون. من النصائح المتبعة لتخفيف أعراض فتق المعدة ما يلي: أولا فقدان الوزن الزائد، خاصة للأشخاص الذين يعانون من السمنة، حيث أن زيادة الوزن تعمل على الضغط على الصمامات والعضلة العاصرة التي تسمح بإفراز أحماض المعدة. إلى جانب ذلك فغالبا ما ترتبط السمنة بانخفاض مستويات حمض المعدة، لذلك ينصح بمحاولة الوصول إلى وزن صحي والحفاظ عليه. ثانيا عند الاستلقاء على الظهر يجب إبقاء الرأس أعلى بمقدار 6 بوصات عن باقي الجسد، حيث يساعد رفع مستوى الرأس على منع الارتجاع المريئي أو التقيؤ. ثالثا التحكم في التوتر والإجهاد النفسي، فيمكن أن تسبب المستويات العالية من التوتر إلى التأثير على عملية الهضم عند بعض الناس، فهو قد يرفع من مستويات الالتهابات ويؤثر على صحة الأمعاء. كما يمكن للتوتر أن يسبب الإفراط في تناول الطعام بما في ذلك الأطعمة المصنعة والأكل بسرعة واللجوء إلى الأطعمة العالية بالدهون، وعدم الحصول على قسط كافي من الراحة، وعدم ممارسة التمارين الرياضية وتخطي الوجبات. لذلك ينصح بتناول الطعام بشكل أبطأ ومضغ الطعام جيدا، والعمل على إدارة ضغوطات الحياة من خلال ممارسات بعض الأنشطة التي تساعد على تقليل التوتر مثل تمارين التأمل والقراءة وممارسة التمارين الرياضية. رابعا الإقلاع عن التدخين، حيث أن السجائر تزيد من الالتهابات وانعكاسات العضلات المهمة للتحكم بإفرازات الجهاز الهضمي، مما يزيد من إنتاج حمض المعدة وتفاقم الأعراض. خامسا عدم ارتداء أحزمة ضيقة أو
ملابس ضيقة مما يزيد الضغط على البطن مثل مشدات الجسم. سادسا تناول الأدوية بعد الأكل لتقليل الحموضة في المعدة. وأخيرا ينصح بكتابة الأعراض التي يشعر بها الشخص المصاب لتحديد أي أعراض قد لا تبدو ذات صلة بفتق المعدة والأعراض المعتادة، والرجوع إلى الطبيب لتحديد المسبب وأخذ العلاج المناسب على الفور. تشمل علامات وأعراض فتق المعدة التي تحتاج إلى تدخل طبي على الفور: أولا تقيؤ مصحوب بالدم، ثانيا براز داكن اللون، ثالثا زيادة ضربات القلب والخفقان أو الشعور بالإغماء، رابعا السعال والحمى، خامسا ضيق في التنفس، سادسا عدم القدرة على ابتلاع الأطعمة الصلبة أو السوائل بسهولة، وأخيرا ضغط أو ألم في الصدر، خاصة إذا كان المصاب يعاني من أمراض القلب أو مرض السكري، أو إذا كان شخص مدخن أو له تاريخ بزيادة الدهون في الجسم أو ارتفاع ضغط الدم، أو أن هناك تاريخ عائلي من النوبات القلبية المبكرة أو الذبحة الصدرية. إضافة لما تم ذكره في المقدمة من أسباب حدوث ضغط في تجويف البطن، فإن كل من الحمل والسمنة أو وجود سوائل زائدة في البطن من أسباب حدوث فتق المعدة. كما يمكن أن يحدث فتق المعدة عند الأشخاص من جميع الأعمار وكلا الجنسين، إلا أنه أكثر شيوعا عند الأشخاص الذين يبلغون من العمر 50 عاما أو أكبر. ويظهر على الشخص المصاب بفتق المعدة أعراض مزعجة ومؤلمة مثل حرقة المعدة وطعم مر أو حامض في الحلق والانتفاخ والتجشؤ، بالإضافة إلى ألم في المعدة أو المريء. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالحلقة وترك رأيكم في التعليقات.